يمه مسرع، شنو ما ناوي تتزوج؟ مرتك ما تخلف، ايش تنتظر من عندها انت بعد؟ ها يمه. ها يمه. هم رجعنا لهاي السالفة. يعني شلون يمه؟ ترى انا هم من حقي اشوف بزرك واشوف خلفتك وتخلف لك وليد، افرح بيه واشوف ضناك يا ابني، حتى قلبي انعصر عليك. ها يمه، هم رجعنا لهاي السالفة. يعني شلون يا ابني؟ ما تقول لي شلون تبقى انت هيجي؟ يعني مرتك ما تخلف، شلون بالله؟ يمه رحمة لوالديج، لا تجي عفاف وتسمعك وتزعل. واذا تسمعني خل تسمعني، هي مرتك ما تخلف. هلا هلا بعفاف، هلا هلا بعفاف، اقعدي. ها يا عمه، شو كأنك زعلانة؟ خير، خو ماكو شي؟ لا ماكو شي، سلامتك. اريد ابني يتزوج ويخلف له وليد. ليش عمه؟ انا مقصرة وياك؟ حشاك حشاك من القصور، حشاك من القصور. لا ما مقصرتي، بس هذا من حقي، ومن حقي اني اشوف ضناه واشوف بزره قبل لا اموت. ايش تردين اظل هيك اني؟ ها يا مزر، كأنك تريد تتزوج علي. انا اتزوج عليك؟ لا لا، بس امي الله يحفظها تقول اريد اشوف خلفتكم على مود افرح بيكم قبل لا اموت. عمرش طويل عمه، لا تخافي، الطيب تطور ونقدر كل شي نسوي. يلا لعد وينك؟ يلا شو وقت تسوينه؟ عمرش طويل يا عمه، ومثل ما تعرفين الطب تطور ونقدر كل شي نسوي، ويتدلل مزهر علي. هاي وهاي عيوني إلي. كفو كفو منك يا عفاف يا بنت الاصول، كفو. منا هذا ولك السلاخ، منا منا دور منا منا، وين حترقوا اهلك؟ ولك اقول لك منك. وين ولا؟ فوق صعد الخد ولك. واقف واقف يمك، ولك وراك وراك. ولك شجرة هاي. وراك. ولك صافي. ها. انزل. ما انزل. انزل. ما انزل، اعطيني عروستي ما اعطيك اياها، ما انزل. شو عندك ولك معلم؟ ادور على الخنزير. ولك يا خنزير الواد بخوت عمي. خوت يعني شنو؟ هو تعبت ما مشيش حكي. بس مالك ما تقول تعبت. ولك تعال لي وجابني. يا ولك شو اقول؟ الحمد لله. ولك نعلى على ابو الخلفة بيوم صرت. ولك يا خنزير مفاصل طاحت. يعني شنو طاحت؟ ادور عليها وين هي؟ شيل الخلفة ولك مفاصل طاحت، البستان دورناه الدنيا كلها، نريد منها بالنابه. بوي بوي بوي، وروح ابوي حسبان الخنزير. بوي وين الخنزير؟ ليش منا؟ قافوا قافوا مقطعوا. ولك تعبت طولت. ولكم ايش ايش؟ خنزير؟ لا وحيد بن شيخ جباري. يد ما شاء الله، قافي وديوان وحويزن وصافي الخبيل. ترى نفسك صافي مو خبيل سودا عليمن.